وكي دايرين نصر. هاد الفيديو غتشوفوا معايا كيفاش تحيدوا الضفر السلوكي ديالكم الا عنده طوال، الا كان غا جالس ما كيصيدش. هي كاينين جوج مقوصه معروفين بزاف، لو بغيتي تحيد السلوكي ضفارو كل واحد غتشوفوا كيفاش كيستعمل في هاد الفيديو. غنخليكم مع الفيديو وراه هاد المقوصه راه موجودين. كاين المقص الاولاني كيسميوه بعض الرمى المقص ديال الفتحة، انا غنخلي لكم سميتوها كيفاش كيستعملوه. والمقص الثاني هو داير بحال شي ماكينة ديال الضوء كتبرد الضفار ديال السلوكي، انا غنخليكم سميتو وشوفوا كيفاش كيديروا ليها. يا بزاف ديال الرمى كيديروا المقص، ولكن الا بغيتي راحة سلوكي هو دير الماكينة اللي كتبرد، ما كيطرى ليه والو، ما كيدوش ليه الدم. وقولوا لينا اش كاين في ال commentaire، واش كاين فيكم اللي مجرب هاد المقوصه، وراه في الفيديو الجاي غنديروا لكم الطريقة التقليدية ديال الرمى القدام.